شو طابخين اليوم؟ لأنه من اليوم بالرايح لازم تطبخوا اللي بتحبه نور. يعني وحامد توم أصعب بكتير، ما هيك؟ والحمد لله لهلا وحما مش صعب، بس هي تأمر نور وكله بيحضر. يا روحي، الله يخلي لي اياكم. كل الاكل خير وبركه، بعدين انت كل اكلاتك طيبين. حبيبتي. شو وينه فراس؟ فراس راح على المحل، قال في تاخير بالبضاعه او هيك شيء. ما تسألي عن التأخير، دايماً في تأخير. خبرتي خيك أو ناطرة ليجي على البيت؟ لا، ناطرته ليرجع على البيت، حابه خبره الخبر هيك وش لوش. توم. توم؟ ايه حامل بتوم. إن شاء الله ألف ألف. فراس؟ فراس طار عقله، وانت كمان انبسط، رح تصير خال لتوم. ليك انا بعرف انك مبسوط بقعدتك، بس عن جد حاول تستعجل وتجي بسرعه لاني ناطرتك. فراس المفروض يوصل بعد شوي. العمى. شو العمى؟ سكران انت سالي؟ ليش عم تشلف بالحكي؟ ليك سالم، خلص اللي عم تعمله ورجع بسرعه على البيت. ما خرج تخبص لي شي خبصه اليوم. باي. شو بك؟ ما في شي. أكيد. أكيد. خلص أنت احملي حالك وروحي، أنا عندي شغلة. طيب إذا بدك بوصلك، وين الشغل؟ شغلتي هون. يصورنا بالموبايل. اجا لهون. شايل عنا؟ بس آسف لكون خربت عليكم القعدة الحلوة. سوري يا دوموزيل. شو صغري؟ شكلك مو ناوي تدفع الحساب؟ لا أنا بعرفك كريم وخواجة، صح؟ وبعدين الشاب اللي بعت لك إياه عيب كشكشو مشان اسمك، لأنه لازم تحترم اسمك بين الناس، صح؟ على العموم أنا ناطرك برا، ضروري لازم تطلع لأنه في فيديو لكم انتوا الاثنين لازم تشوفوا، ماشي؟ لا تطول. سلام يا حلوة. ما عم بقدر افكر بشي. شو هالعلقة؟ أنا انتهيت. شايفك كتير مسترخي ورواق ولا كأنك عامل شي. أنا رأيي تهدي من هلا وبالرايح وتنتبه كيف عم تحكي معي. ايه أنا رح انتبه، خلاص تكرم، بس أعطيني الكارت. كارت؟ أي كارت؟ يا حبيبي الكريدت كارد تبعك. شبك أنا قلت لك إنه أنا شاب وعندي مصاري. طلع فيي منيح. عم بتطلع فيك خير. يبقى اشتغل وأمن مصاريفك، ماشي؟ أيوه هيك لك. شوف يا سالم، الفيديو ومحيته. شو عم تحكي أنت؟ طلع شوف، طلع طلع. الله طول بالك. ايه شوف سالم حبيبي، أوسخ الناس إن اللي بيبتزوا العالم. والله يا سالم ما كنت متوقع تكون من هالناس. خيب ظني فيك. شوفوا وخذ وقتك، انا حطيت له ساوند افكت وموسيقى لانه طويل مجمد. كيف؟ سالم تصير عادي. مأكد إنه أنا محيته. ايه حبيبي طول بالك، انا رح فهمك. هدي روق حبيبي. انت المحي تبعك ستايل تسعينات. خليني فهمك يا حبيبي تاني مرة، بس بدك تفوت تمحي شيء بتفوت على اليوتيوب بتكتب كيفية محي فيديو من على الموبايل نهائيا، بعدين بتمحي. هلا انا سامحتك انك فتت على خصوصياتي وبحبشت بتليفوني، عادي صغري بتضل، شو بدي اعمل يعني.
بس يا حبيبي الفيديو انت محيته وانا بذكائي رجعته. سالم حبيبي. هلا صار حبيبك. طب روق هدي. خد بدك الكارت، هيدا الكارت. يا عيني ليك هي البنت اللي اسمها رولا اليوم تترك الشغل اليوم، بعدين اوعك تفكرنا خلاص مني، لسه عندي مصاريف كتير، هدول العضلات ما بيطلعوا هيك، لسه بدي بروتينات وسبليمنت. خلص. اوكي.